حياكم الله يا الربع، معكم براد من قناة ثينكس ميكر. واليوم عندنا هاللابتوب الاتش بي القديم راح نحوله لديسكتوب. والسبب لأن أولا قطع غيار ما في، الشيء الثاني السيستم قديم فما ينفع كلابتوب لأنه ثقيل، الشيء الثالث البتري أغلى من سعره، فراح نستفيد منه ونحوله للديسكتوب ونسوي له ابجريد عشان يكون كمبيوتر ديسكتوب نقدر نستخدمه في اشيائنا العادية. فخلكم ويانا ان شاء الله وراح نرويكم شلون بنحوله من لابتوب لديسكتوب. بعد ما شغلنا الكمبيوتر يا جماعة خلاص حاليا تحول لديسكتوب. شفت الاوبشنز اللي انا اقدر اطور فيهم بالديسكتوب الجديد. فالديسكتوب اللي عندي حاليا كان i3، تأكدت من الكتالوج مال الجهاز نفسه وطلع بأن في نفس الجهاز نازل للاي 7، فدورت في علي اكسبرس وحصلت بروسيسور مستعمل 8 دينار، فطلبته مثل ما تشوفون ركبته
والجهاز ما شاء الله صار اسرع بوايد. وننتظر بس حاليا الرام، لان الرام اللي فيه 4 GB والجهاز يقبل لي 8 GB، فأتوقع التركيب بيكون ممتاز، بأن عندنا بروسيسور i7 والرام 8 GB. فلهني خلصنا من هالفيديو، والطريقة كانت كلش سهلة، والديسكتوب وايد بيكون مفيد لي أنا. وإن شاء الله نشوفكم في فيديو ثاني، لذاك الوقت نشوفكم على خير.